كيف كيفكم. هاي تصنتوا. باش نحضروا كيلو سكر، لتر غير ربع ماء، شيشة عطرشية واقتراض قارص. هذا للشحور. توا لازمنا كيلو سميد احرش، بجهة احرش، ما تغلطوش وتشري ورتب، راهو يجي ما يصلح لشيء. ونزيدو رطيل نفس دقلة، 200 جرام سكر محور اللي يقولوا له سكر فرينة، 150 فاكهة خلطة، وجينا نعمل كاكاوية راه وتجي تشر كل قدير وقدر، 100 جرام زبدة، شيشة ملح وزيت القليان. ناخذ السميد متاعنا، نزيدوه شيشة ملح ونعجنو بماء ملذذ، هاكا نتوما عينكم ميزانكم، زيدوا الماء وعجنوا حتى تتلملكم. الحق انا نبسسها بشيشة زيت زيتونة وشيشة سمن، وكل حد ورايه والمطعم اللي يحب عليه. هكا كما نفس العجينة متاعنا نغطيوها بمنيدل ونخبيوها ولا نحطوها على الرخامة متاع الكوجينة، نخليوها ترتاح سويعة من زمان. ونمشيو نحنا باش نحضروا الشعور متاعنا كالعادة، ماء وسكر وشيشة قارص يغلي، بعد نزيدو عليهم العطرشية ونسكروا الغاز. العطرشية في الاخر بجي، ما تحطوهاش من الاول باش ما تمشيش الريحة تتبخر متاعها. نغسلو كعبات الدقلة ونقصوها تريفات صغار ونهرشو الفاكهة، واللي حاب نقص تعب يشريها مهروشة. توا نرجعو للعجينة متاعنا، ما هي ارتاحت حتى شبعت، هكا تو نعركوها شوي ونبداو ناخذو بالطرف، نحلوها على رخامة الكوجين، وكي لصقت هكا تاشا زيت على يديكم وعلى الرخامة وكملوا ما تحلوش. كهو ناخذو طرف عجينة ونحلوه ونحطو على جنب. كملناش الكعبات الكل، نحطو الزيت يحمى ونبداو نسقطو بالكعبة بالكعبة، تتقلى من الجهة هذه ونقلبوها على الجهة الأخرى حتى تحمر من الجهتين، نخرجوه نخليوها تستقطر. نخليو الكعبات نتاعنا يبردوا وبعد نقصوهم تريكات صغار كيما قصينا الدقلة قبيلة، قصوهم على كيف كيفكم، ونزيدو الدقلة، نزيدو الفاكهة ونزيدو الشحور ونخلطو الكل بالكدا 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 باش يدخلو الكل، باش يدخلو كل شي في بعضو. ايوا نسيت الزبدة حق، كيف كيف نسخنوها حتى تذوب ونخلطوها مع البقية، وهكا تكون المدموجة متاعنا حاضرة ريحتها تشره. نجيبو صحيفة كبيرة مش قايلة ونفرغوها فيها ونزينو بالدقلة والفاكهة مع قهوة بعد شقان الفطر ولا في السحور، شد القلب راهي من غير فمنها.